السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. المتابعين طالبين تعليم سياقة السكيت الرباعي، ناخذه من اساور. شلونك اساور؟ سوفينا شعرك اول شيء، فدوه شعرك. باي اساور، انت بطلة مال سكيت رباعي صح؟ نريد اساسيات، شلون واحد يتعلم من البداية الرباعي؟ شو يسوي؟ اول وحده لازم ندنك شوية، يعني الرجل ننزلها شوية، ومن الحزام وفوق شو نسوي؟ نميل للامام. وايديك وين تصير؟ شنو الفائدة منها؟ جيد. هسه امشينا بالبداية اول ساعة خطوة، ميلي نفسك للامام. اي لا، عدل عدل علي اساور، عدل علي. اي بهاي الصورة يمشي. خففي بعد شوية، خففي. هاي اول حركة اساور، يقدر واحد يتعلم؟ زين، نفتر ونرجع شوية بعد ابطئ على مود توصل الفكرة للمتابعين. جيد اساور، شكرا اساور، شكرا عيوني، شكرا، bye bye. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.